الو. الو. صوتك ما يسمعك زين، عليني شوية. صوتك ما يسمع. الصوت مالك ناصيات شوية، عليني. عليني؟ ايه اريد اسمع صوتك، مشتاقين على صوتك. ها حبيبي شلونك؟ هلا وقلب شلاوي خصاوي معلاق، شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ صحة مالك شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ الحمد لله. شو ما خابرين؟ ما اقول حبيب مالي خطيبي شوية اريد سوالفات وياك. حبيبي مريض انا. ها؟ مريض. مريض؟ والله اجيب دكتور فوق ظهر مالي ويجيك بالتغلات. تجيب الدكتور فوق ظهر مالك؟ ايه. حبيبي دايم شلونك انت؟ حياتي انت شلونك؟ صحة مالك شلونك؟ الحمد لله زين، اسال عليك. والله انا تسأل عليك ويوميا خابرك انت ما تشيلون، ليش؟ شو؟ انا يوميا خابرك انت ما تشيلون، هاي ابو شريك يقول ما يوجد رد، ما ادري شنو. لو مكفية انا عندي شغل. شنو الشغل مالك؟ انا معلم. ها نعم ست، اهلا ومرحبا ست، شلونك ست؟ هلا حبيبي. ها اجيك بالناصري، اجيك بالعمارة بالتغلات باكر. تجيني بالدفرات؟ ايه. مش بالدفرات. ايه غير حبك واجيك. تحبني انت؟ تحبني؟ ها؟ انت تحبني؟ خبل عليك، مو بس حبك، حتى من يجيك يجيب سيد وياي حتى ما يخبل. صدق؟ اي والله. انا اللي احبك، تعلمت على صوتك حياتي. انا اذا ما يوميا اسمع صوت مالك يخبل. انت بتخاف ما تسمع صوتي؟ ايه بس اريد اشوفك. اريد اشوفك، اشوف طول مالك حلو. والله اخبر. ها؟ اخبر كلش حلو اني. حلو؟ اي حلو. ها جسم مالك شلونك؟ توب توب. توب؟ توب. والله اضرب تقلي انا على التوب اني. اي طبعا انت حلو؟ ها اني؟ اني خبل. انت تخبل؟ اي. انا ما خبل. والله كان ها؟ يقولون الزوراء. شوية صوتات مالك علي. حبيبي شو علي؟ ها؟ ما اسمعك زين، شوية عليني. حبيبي. ها؟ خليني ندعي شوي حبيبتي. ها حبيبي شنو؟ خليني ندعي شوي. ما اسمعك زين. ماشي تخابرني؟ ايه متخابرك؟ تخابرني عندي شوية. فد شوية؟ ايه. يلا هاليوم صلخون اثنين للصبح. ماشي انتظرك حبيبي. دلل عيني اشلعك دلل. وين بوسة مالتي؟ ها؟ البوسة مالتي وين؟ هاي سويت مثل ناهي. هاي انا الك. اي والله شكرا. هلا. دقيقين رعب ساعة وخابرونك شوية. ماشي حبيبي. شكرا. هلا حبيبي. هلا وقلب. هلا. يا ملاك شكرا. هلا هلا.